السلام عليكم. الزوف الاول معكم توجر الاي فواياج. هذه هي لاباج تاعنا في قلت لكم لاشين تاعنا في اليوتيوب. ماذا بكم تابونيونا وتبارطاجيونا لي فيديو هكذا باش نتعلموا كاع. اليوم نحضركم على الفيزا تاع لاشين، دومونداوها لي بزاف لي كليون ولا فيكو مع الكورونا هذه واش راه كاع التكشوكات هذو راهي كارثه. مي انا دوكا نوري لكم لا ميثود بور دوموندي فيزا لاشين لي زالجيريا تاعنا. هكذا دخلوا في جوجل كالعادة، نحوسوا على السيت تاع لومباساد تاع لاشين هنا في الجزائر. خاص لازم توجور نفوتوا ليها. علاش؟ باش اون كاكس ما كاينش جديد ولا باش يكون على بالكم. صدر انا ولا روماركيت واش شاك فوا لي فيديو تاوعي نوري لكم توجور ندخل للسيت تاع الكونسولا باش نشوفوا توجور لوفيسيال، ماش نتبعوا الفيسبوك ولا هذاك فلان قال الاخر قال ما قالش. توجور ندخلوا لوفيسيال باش نتبعوا لي بروسيدور هذا. هكذا خاطي ندخلوا سيرفيس كونسولار. شوف افي امبورطون بور لونسمون دو سيستيم. راك شغل طلقوا سيستيم دو رونديفو جديد، ماشي كيما بكري تروح دير لاشان وما باش انا يتباعوا لي رونديفو ولا باش ما يتباعوش. المهم هاوليك هنا لي فورمولار اكسيتيرا. نكليكيو على هذا لو ليان اللي عطاوه لنا وزيدو نقرا. ابارتي دو 1 juillet 2010 l'ambassade de Chine va mettre en fonction avec le centre de service des visas chinois un nouveau site web اكسيتيرا اكسيتيرا. هاو عطاونا لو ليان هذا باش ندخلوا ليه. اوفري لو ليان ديال نوفيل لونغ. راك نشوفوا هو يعني اللي تخدموا به بيو فيزا تشاين فيزا تشاينا بوان اورغ. هذه هي. حنا دوك نديروها راها اون فرونسي، جا اون فرونسي. واش نديرو في هذا لي بروسيدور ديتاب باغ ايتاب، تما يورينا لا بروسيدور كيفاش ندومونديوها. هكذا حاجه سهله يعني ماهيش كومبليكي كاع. وشنو نتبعو توجور واش قالوا هما، خاطش انا لا ميثود تاعي نتبع لوفيسيال، ما نتبعش الاشخاص ولا الفيسبوك ولا هذا فلان قال الاخر قال. صدق نتبعو واش يقول السيت تاعهم. كاش غدوه غلطوا معاك ولا ما بايش انا كاباب تقول لهم ودي فوالا كاسكي واش قلتوا لنا في السيت تاعكم في لوفيسيال تاعكم. شوفوا رونديفو دو سون تروح نتا ديبوزي. قلت لكم اللي ماهوش الاز فرونسي يحط العربيه هذه ويقراها. طريقه حفظ ملفك يجمع في مركز التاشيره. كيفاش يبعثوا لك الباسبور كي تكون لا ريبونس يبعثوا لك عبر البريد. خاص مع الكورونا هذا نبعثوهم كيما فرنسا كيما ما تقدرش تروح نتايا كاباب تكروشي هنايا تجمعوا في مركز التاشيرات في لاشين. مي سي بريفيرابل يبعثوا لك بالك هما يقولوا لك ثم لا نبعثوه لك على بالناش. المهم اللي راه الاز بالعربيه هكذا يكتبها شوف السياحه ودير سويفون باش يعطيك لو دوسي الخطوه التاليه باش حنا دوكا نقلبوها اون فرونسي خلوها اون اوريجينال هكذا. توريزم ايتاب سويفونت. هنا يقول لك لي كونديسيون جينيرال لي فري اكسيتيرا سيرفيس باز اوفير اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. هذه نديرو هنا جاكسبت مع الكاباتشا هذا. بريباري لو دوسي. دوك انا لحقنا لا بروسيدور تاع الدوسي. ستادير واش راح دير لكم دوسي في لا دوموند تاعك كاع لي زومباساد في العالم ولا كاع لي فيزا في العالم يدوموندي لك لو باسبور. قلنا اللي ماهوش الاس بالفرنسي هاوليك جواز السفر. فورمولير مع لا فوتو تاع مرا اونلين تحميل الصور الى موقعنا عبر الانترنت. اللي راه الاز يكمل هكا فورمولير دوموند افيك فوتو اون فوتو ديدونتيتي لا فوتو وحده. هذا اتيستاسيون دو سيجور اللي راه مريزيدي هنا في الجزائر ماهوش الجيريان. اونسيان باسبور شينوا هذه خاطيتكم. قالك سي فوزافي ولا عندك ديجا من قبل لي فيزيت لي فيزا شينوا باين بلي دير لهم لي فوتوكوبي. ولا عندك لا بروميير هذه هي لا بروميير تاعك سي فوتر بروميير فيزيت اون شين. لتر دانفيتاسيون ولا انفيتا كاش واحد من ثم هكذا. ريزيرفاسيون دوتيل بروغرام دو فيزيت اون شين صادر ديروا ليتينيرا تاع الفواياج تاعك. راح نريح في بكين من بعد نروح بايجين بكين ولا من بعد نروح اسمها شونغاي اكسيتيرا. وشحال نريحنا شحال هاس ليتينيرا دو فواياج. رولفي كونت بانكير بلي عندك الدراهم بور هذا الصوالح تسمى الفواياج هذا عندك لي مويان. كاجي جوديسيال ما فيه والو اكسيتيرا. و ريزيرفاسيون دوتال ريزيرفاسيون دو بيي الي روتور تيلاكس بي. وإلا هذه هي لا دوزيام ولا عندك بزاف تاع لي شينوا دير غير الانفيتاسيون هذيك ريزيرفاسيون دوتيل روفي كونت بانكير كيف سي لو ميم دوسي هكذا.
واش دار لك هنايا ولا عندك لانفيتاسيون هذه بو اتر سو فورم دو فاكس لا فوتوكوبي امبريم بورت لو كونسونا فو دوموندي لا كابابل كونسونا دومونديك لورجين مي بار ايميل ولا تمبريميها نورمال عادي ولا يبعثوها لك بار بوست. ولا هذو اللي يبعثوا لك انفيتاسيون لازم واش تزيد معاه فوتوكوبي تاع الباسبور تاعو ولا لا كارت سيجور ولا راه ايترونجي في لاشين ولا لا فوتو لا كارت ديدونتيتي ولا راه شينو صدر ولا باسبور تاعو ولا لا ريزيدونس تاعو ثما صدر هذا اللي يبعث لك لانفيتاسيون شكون هو هذا واش كاين. لوكاشن سي بوسيبل اتيستاسيون كومبلومونتير بالك يدومونديك سؤال واحد اخر يسمع عندهم الدروا يدومونديوهم لك قال لك لو دروا داكوردي قال لك الكونسول عندها الحق تمد لك ولا ترفيزي لك الفيزا دون ان ديلي ريفيزي باسبور ليميغراسيون نديرو ايتاب سويفونت. هذا هو الدوسي اللي هضرنا عليه كيف يعني حاجه سهله. ديبوزي لا دوموند كي تحكم لا رونديفو تاعك تروح ديبوزي كو في ابري لا ريفي او سونتر هنا يفهمك لي ديتاي كاع qui peut demander déposer une demande de centre vous devez déposer une demande vous-même تما ما كاينش واحد اخر يروح يديبوزي عليك زعما لاجونس دو فواياج ولا كاش ما حاجه هكذا. لو تريتمون قالك سي فاري رونديفو انيسيسي بار ديبوزي لي دوموند بور اسوري لو بون فونكسيون لازم لك لو رونديفو باش تحط كيفاش راح تحط قالك بريزونتي او سونتر دو رونديفو بعد ان اجون يستقبلك يشد الباسبور تاعك يدير يسكانيه ويعطيك ان تيكي تروح تستنى التور تاعك وبعد تروح تخلص اكسيتيرا. هذو لي بروسيدور نفهموه هنايا شغل وحده بالوحده هذو ماهوش امبورطون. بايمون اي روتري هذا واش كاين كومون فير لو بايمون vous devez passer au guichet de caisse تخلص كومون بريباري فوا سونتر اكزو باسبور هاوليك هنا يبعثوا لك لو باسبور تاعك. هذه هي لي بروسيدور اللي راح كيما نقولوا تحكم بهم دوموندي بهم فيزا لاشين. دوكا كيفاش خاطر دوكا وراونا كيفاش دوك نقولوا لا بريس اسمها لاكاي ولا بريسيدونت حنا نديرو ديك لاكاي منا باش نحكموا لو رونديفو حاجه ساهله وتروح تحط وان شاء الله يعطوكم الفيزا وخلاص. نزيدو نديروها بالفرنسي رونديفو اكسي ديريكت تفوت ديريكت لا رونديفو هاوليك بيانفينو لي زورير اكسيتيرا سمحوا لي برك دوك هنايا رومبلير الفورمولير اونلاين هنا اللي تعمل الفورمولير تاعك اونلاين بريباري فوت رونديفو ها حنايا بريمير دومون سوا ديزو تاعنا دونك يعطيها لك اوتوماتيك ها في لاشين الجيري تما ديبو هنا في الجزائر فيزا بور لاشين هنا تحت لو نو لو برينو تاعك اسمك لقبك نيميرو التليفون والايميل نيميرو دو باسبور اكسيتيرا دونك يبانوا لنا اسمو لي رونديفو واش كاين. ديسمبر 2021 راه كاين لي رونديفو هاوليك 29 هذا راه ما فيش لنا حاوليك على 9 ل 11 كدا اكسيتي صاد لي رونديفو بور دوموند فيزا لاشين دوكا سون ديسپونيبل مي ا كونفيرمي الفو ابلي كي وليت لكم هنايا سيرفيس كونسولير كاين النيميرو التليفون تعيطوا له هكذا خاوتي سيرفيس كونسولير باك Pour le moment, c'est-à-dire les rendez-vous خرجينا ils sont disponibles pour visa lâché. نعاود دوك ندير الخلاصه تاع الفيديو هذا فيزا بور لاشي بور لي الجيريا تحكموا لو رونديفو اونلاين هذا راه ما فيش كاين في ديسمبر هذا ما باش اسكي راح يشدوا ولا لا الفوا كونفيرمي معاهم. بور لو دوسي بريباري لو دوسي تاعك كيما كاع لي كونسولات الباسبور فوتوكوبي تاع الباسبور ولا عندك لي فيزا تاع لاشين لي فوتوكوبي عليهم ولا لا بروميير دوموند لا تبدا انفيتاسيون هذيك تاع هذا لاشينوي ولا دي ريزيرفاسيون دوتيل تيلاكس بيي ليتينيرير واش راح دير تما كونت بونكير هذا واش كاين بور فيزا لاشين توريستيك هكذا خاوتي. ولا كاين اللي يسقسوا يقول لك اودي كيفاش ندير هذيك بيزنس ولا سي لا ميم بروسيدور هكذا. دونك نوري لكم لاباج داكاي ندير فرنش هنايا تما لا لونغ نقولوا لي بروسيدور هذه تقدر راح نديروا بيزنس خاص شغل لي زالجيريا تاعنا راح يسلعوا كاع من ثم ان شاء الله يجيبوا لنا حاجه مليحه ماشي خروطو. شوفوا برك اكتيفيتي كوميرسيال هذه هي بيزنس. شوفوا برك واش من الدوسي اللي راح يدومونديو هنا سي كيف لانفيتاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا هذا واش كاين هذا واش يدومونديو سويفون حتى صدر راح درت لكم دوكا توريستيك راه باينه وعاولك
كالعاده ها باسبور فورمولير فوتو اكسيتيرا. ولا عندك لي فيزا تاع لاشين سي فوتر بروميير فيزيت هذه الاولى. وشنو لانفيتاسيون لاتر بي او انفيتاسيون لاتر او اون انفيتاسيون لاتر تي فيريفيكاسيون لاتر شغل لي زانفيتاسيون انا شفتهم شغل تجي في الكاشي مكتوب اسمك راح يتكتب بالشينوازيه مع الكاشي تاع لونتربريز هذيك خاطر قال زعما نروح نشري من ثما ولا نروح نشوف تيل شوز ولا خاطر خدمتها لهم ديجا واحد دي زامبورطاتور شو بعثوا لهم لانفيتاسيون شغل الاسم تاعك انت تحط بالشينويه مع الاسم تاع السيد والكاشي سورتو لو كاشي هكذا. اتيستاسيون دو طرافاي ولا ريجيست كوميرس تاعك ريزيرفاسيون دو بي الي روتور البروغرام دو فيزيت قال انا نروح نسلع نشوف هذه السلعه هذه لوزين هذا قدامك شغل البروغرام هذا جينيرالمون يجي مع لانفيتاسيون لي انفيتاك قال راح ننفيتي فلان جاي لي يشوف هذه ولا يشري هذه يبات في بلاصه هذه بيتو هنا ليتينيرال هكذا. سي فوت دوزيام اونيام ولا عندك بزاف لا دانفيتاسيون كالعاده اون شينوا اون فرونسي اون انجلي تما هذه لي بروميير ما لازمش تكتب لازم تكتب بالشينويه تما هذه ولا عندك ديجا من قبل تما ما يزيروش عليك انفورماسيون بيرسونيل ساكس كذا ريجيست كوميرس بروغرام دو ريفيد كونت بانكير لازم يكون وريجيست كوميرس هذا واش كاين بور بيزنس. هكذا هضرت لكم على فيزا تاع توريستيك لاشين والبيزنس هذا واش كاين سي جينيرالمون واش شغل لازم يكون فيها لانفيتاسيون هذه لازم تكون ريال افيك اسمك اكسيتيرا ولي موين تاعك هنايا ولا درتها بيزنس لازم تجوستيفي بريجيست كوميرس وعندك الكونت وهكذا ولا درتها توريستيك هذيك سي بور تو الموند هكذا خاوتي كاش ما كاين كاش ما خصينا ولا ما باليش انا كاش ما نسيت حاجه ولا ما باليش انا كتبوا لنا كومونتير ولا ماشي مشكل مرحبا كاع بكم هكذا خاوتي. السلام عليكم.